أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم إني أسألك بأنك لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا سامع يا مجيب يا الله يا عزيز يا لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه مصير يا قدوس أسألك أن تصلي على محمد وعلى آل محمد وأن تغفر لي ذنوبي وترحمني وتتوب علي وأن تقضي حاجتي وتكفي مهماتي وتستجيب دعوتي وتقبل عبادتي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم أنت المريد بحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون اللهم أنت العليم بحق والله بكل شيء عليم اللهم أنت القادر بحق والله على كل شيء قدير اللهم أنت الحي بحق لا إله إلا هو الحي القيوم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمني والحقني بالصالحين يا رب العالمين يا أحسن الخالقين يا ملك يوم الدين الخلاص يا الله المستعان يا الله المستغاث يا الله أدركني يا الله أغثني يا الله يا غياث المستغيثين وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه وقاسم رزقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وأولياء أمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا مسخر السماوات السبع والأرضين السبع ومن فيهن ومن عليهن سخر لي كل شيء من عبادك مما في برك وبحرك يا رب العالمين لا يكون في الكون شيء متحرك أو ساكن أو صامت أو ناطق أو ظاهر أو باطن إلا سخرته لي ويكون طوعا أمري ببركة اسمك اللطيف المكنون يا الله يا حي يا قيوم بحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون إلهي جودك دلني عليك وإحسانك قربني إليك أشكو وإليك ما لا يخفى عليك وأسألك ما لا ياسر عليك إذ علمك بحالي يغنني عن سؤالي يا مفرجا عن كل مكروب كربه ومنجيه فرج عني كربي وما أنا فيه يا من ليس بغائب فانتظروه ولا بنائم فأوقظه ولا بغافل فأنبهه ولا بناس فأذكره ولا بعاجز فأميله يا لمن بالجملة وغنيا عن التفصيل ويا سامعا للقال والكيل كفاء المكان المقال والقطع الرجاء إلا منك يا مطال وخابت الأمال إلا فيك يا ذا الجلال واستدت الطرق إلا إليك يا مفدال يا الله يا سميع يا قريب يا بصير يا مجيب اغفر لي وارحمني برحمتك يا أرحم ويسر لي رزقي وسخر لي جميع خلقك إنك على كل شيء قدير
कदीर। व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम। अल्लाहुम्मा या लतीफ़ु कमा लतफ़्त बि ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि व लतफ़्त बिल अजिन्नति फ़ी बुतूनि उम्महातिहा उल्तुफ़ बी फ़ी क़दाइक व क़ुदरिकल्लज़ी क़द्दरतहु अलय्य व फ़र्रिज अन्नी मा ताफ़ी। इलाही मन अक़सदु व अंतल मक़सूदु व मिनल्लज़ी यूती व अंतर रब्बुल करीमुल माबूदु रब्बि हक़ीक़ुन अला अल्ला तवक्कल इल्ला अलैका व लाज़िमुन ली अल्ला अल्तजिअ इल्ला इलैका या मन अलैहि यतवक्कलुल मुतवक्किलून या मन अलैहि यल्जाउल ख़ाइफ़ून या मन बिकरमिही व जमी अवाइदिही यतअल्लक़ुर राजिऊन या मन बिसुल्तानि क़हरिही व अज़ीम रहमतिही यस्तगीसुल मुत्तर्रून या लतीफ़ु मा अस्राका लितफ़रीजिल करबि फ़ी औक़ातिश शदाइदि लिउल्तुफ़ बी फ़ी क़दाइका व क़द्रिकल्लज़ी क़ुदरतहु अलय्या बिहौलिका व क़ुव्वतिका व फ़ज़लिका व करमिका फ़इन्नहु ला हौला व ला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह। या अल्लाह या अली या अज़ीम या ग़ियासुल मुस्तग़सीन। व सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही खैरि ख़ल्क़िही सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन सुम्मा आमीन।